السلام عليكم مع الممثل العراقي البطل الكبير، ممثل القطر العربي ان شاء الله نقول احنا. الله يسلمك. اخوي وصديقي احسان دعدوش. حبيبي انا اشكركم. صحة وعافية. الله يسلمك، شكرا لملاك الجيش الابيض حفظك في انقاذ ارواح الناس من هذا الفيروس، واخص بالذكر الدكتور احمد وابو حنين. الله يحفظك. وسائق الاسعاف اخوي اياد اياد، وعلى راسهم الدكتور عبد الغني، وكل انسان طيب يسعى من اجل الخير وانقاذ الاخرين. انا ما اتمنى يعني تشوفوني بهيج حاله، بس امر الله. الحمد لله. وان شاء الله اتماثل الشفاء بدعائكم وسؤالكم عني. صحة وسلامة وعافية. الله يسلمك. وما هي إلا أيام إن شاء الله مع دكتور أحمد إن شاء الله. إن شاء الله. ترجع سالم وعافية إلى عملك بقوة الله. الله يسلمك. ممنون ممنون. صحة وسلامة. حبيبي حبيبي.